بسم الله يفتح يا رزاق. الاخوان صباح الخير عليكم، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم الحد السلعة مليحة عاوتاني الاخوان، المليح بثمن زوين. اخوان كاين المليح، كاينه l'affaire، الهمزة، ودائما الهمزة والجودة. اخوان اثمنه اليوم عاوتاني اللهم بارك، اثمنه مناسبة وفحوش مليح. كاينه ميرنا رقيقه الاخوان فيها ثمن زوين، ميرنا اللي تباعت ب 60 درهم اليوم 1000 ريال، ميرنا مليحة ب 1000 ريال، المليح ديال الميرنا ب 1000 ريال. كاين هاد الميرنا غليظة شوية اللي كانت دايرة البارح هنايا في 80 درهم، اليوم 60 درهم، 60 درهم والمليح تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك، اللهم بارك وزيد في ذلك، المليح بثمن زوين. عشاق سرقانه، كاينه سرقانه، سرقانه 1000 ريال، شوف شوف اللهم بارك، حد ديال الخيط اللهم بارك، الشمع. كنصوروا لكم الاخوان في الظلام. كاين الشرن 20 درهم، الشرن غليظ ب 20 درهم، المليح صاحب الطاجين، هذا راه كيجي في الطاجين اللهم بارك. عشاق المليح، كاينه الهمزة، كاينه l'affaire، قمرون اليوم عاوتاني l'affaire، لكن واخا شي القمرون الاخوان والله الا اليوم صابح زايد وغنبيعوا لكم ب 60 درهم. قمرون صابح زايد اليوم المليح بثمن زوين 60 درهم، سرقانه 1000 ريال، 1000 ريال اللهم بارك والمليح. سير اخويا سير، عطي للناس تاكل، الله يسهل عليهم رزقهم. شوف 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 اللهم بارك، شوف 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 اللهم بارك، بصحتكم والله الا بالصحة والراحة. سير اخويا سير. عشاق اللويزي، كاين اللويزي غليظ اليوم المليح ديال اللويزي، شوف تبارك الله، اللويزي 60 درهم الاخوان والمليح، اللويزي اللهم بارك المليح تبارك الله، اللويزي غليظ وزوين. كاين الراية، الراية المليح ديال الراية 45 درهم، انا الراية الاخوان والمليح، رايه اللهم بارك. شكرا فيك كي داير، شوف سير اخويا سير، سير اخويا سير، صحتهم. عشاق الكلامان، كلامان مليحة تبارك الله، كلامان موينه زوينة. الكلامان راه البارح تبعت هنا ب 100 درهم، 90 درهم، 70 درهم، كلامان 70 درهم. شكرا فيك تبارك الله ب 60 درهم، صحتكم وراحتكم اخوان. استغلوا هاد الفرصة، راه القمرون بحال والو يتزاد هاد السيمانة، والله يسهل عليكم، ومرحبا والف مرحبا. قمرون كل نهار كيتزاد شي شوية وكنبيعوا لكم بنفس السومه، نديو شي شوية كل نهار كنديو شي شوية، الله يجعل البركة. السلعة اللي كاينه تبارك الله، شوف شوف المليح بثمن زوين. مرحبا بكم الاخوان عند خوكم بدر، خوكم الصديق في سوق البيتات الرباط. تحياتي لكم والله يسهل علينا وعليكم.